سلام خوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بصحه وسلامه وطول العمر يا ربي. جيتكم فيديو جديد، جيتكم في وصفه ديال المروزيه المغربيه الاصيله اللي كلشي كيعرف يطيبها وكلشي كيديرها في العيد. وقلت نقدمها لكم ونوريكم الطريقه اللي كندير انا اول مره غادي نديرها نطيبها وبغيت نشاركها معكم. وغادي يعني الطريقه غادي نطيبها بدون راس الحانوت ديال المروزيه، يعني غندير واحد المكون ان شاء الله نشاركه معكم وتعرفوا علاش كنهضر. المهم عندي هنايا الحمض العنقره حسب افراد العائله. انا من قبل راني درت الثومه، عندي القرنفل، عندي الكوزه وزعفران شعره وزعفران مكعبات، عندي اخوتي الملحه، سكينجبير، القرفه عواد، الابزار، فلفل اسود، خرقوم البلدي، الكركم، زيت زيتون، وعندي القرفه مطحونه. هنايا من قبل راه بديت كنقولي حكيت شي 3 فصوص كبارين ديال الثومه. قلت نشارك مع خوتي المروزيه، انا ما عمري طيبتها، كطيبها ماما وكيطيبوها خوالاتي، ولكن قلت نجربها حتى انا، علاش لا، نشاركها مع خوتي وحبابي وصحاباتي اللي كيتفرجوا فيا. هنا خوتي غادي ندير نص كاس ديال الماء في اناء، غادي نضيف قياس معلقه صغيره ديال الملحه، غادي نضيف معلقه مع مراش ديال الابزار، حيت انا عندي هاد الابزار حار، غادي نضيف اخوتي معلقه صغيره وشويه ديال سكينجبير، زنجبيل، حيت كاينين صحاباتي كيتفرجوا من دول عربيه. غادي ندير 8 معلقه صغيره ديال الكركم، قرقوم البلدي، غادي نضيف 8 معلقه صغيره ديال القرفه. انا راه كندير العطريه وكنقول لكم المقادير، وان شاء الله نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف. غادي ندير الزعفران الحر، صافي خوتي غادي نخلط هذيك العطريه اللي درت في هذاك الماء باش نرقد فيها اللحم اللي عندي. نتوما ديروا اللحم، ديروا جيت العنقره، ديروا جيت السنسور، اي لحم. انا كنت كنشوف ماما كيديروا العنقره وهذيك جيت السنسور، واللحم حسب افراد العائله. صافي كنشرمل هذاك اللحم اللي عندي في العطريه، وغادي نشرملو وغنخليه نغطيه ونخليه واحد الساعه ديال مكانه كافيه. بغيتو تخليو ليله كامله ديروا ليله كامله، حيت انا طيبته في هذاك النهار. هنا خوتي غادي نغطيه ونديروه في الثلاجه، قلت لكم خليوه ساعه كامله يترقد مزيان. شحال ما هو ترقد شحال ما هو زوين، لكن انا كنت غادي نطيبها العشاء قلت نشاركها معكم. هذا هو السر، هذا هو المكون اللي كنت اللي هضرت لكم عليه، حيت انا هنا في بريطانيا ما لقيتش، ما نكذبش لكم، ما كاينش العطريه راس الحانوت المروزيه. درت
القرنفل يعني معلقه مع عامراش ديال القرنفل، حيت انا في الاول نسيتو حتى طحنتو عاوتاني وبريتو لكم، لكن ماشي مشكل. صافي كنعاود نشرملو مزيان صافي ونغطيه وندخلو الثلاجه لما يدخل فيه داك الاقامه مزيان. صافي هنايا خديت الطاجين، هنايا راني زدت خوتي شويه اللحم، يعني عيني كبيره ما نكذبش عليكم، يعني داكشي قليل. صافي كندير هذاك لاصوص ديال العطريه اللي كترقد فيها اللحم. هنا غادي نضيف دامات ديال الزعفران الحر، وغادي ندير 3 ديال العويدات ديال القرفه حتى انا عندي غير الصغيره. صافي اخوتي غادي نضيف هذاك الثومه، راه ما كتبانش كتذوب. غنضيف معلقه سمحوا لي معلقه صغيره عامره ديال السمن، وعاد نضيف معلقه 8 معلقه صغيره ديال الزبده. غادي نضيف هذاك الزبده اللي قلت لكم 8 نقولي معلقه صغيره، وغنخليه يتشحر. صافي هنا راه ما درت لا زيت لا والو، الزيت هو الاخر على ما يتشحر لينا اللحم. صافي كنبقى نقلبو باش يتشحر ليا مزيان. الطريقه راه واضحه ليكم. بغيت نشارك معكم اي حاجه كنديرها في الدار نشاركها معكم، لكن ما احسن من يدين الصراحه. ندي عليا داك المعالق. صافي كنعاود نخليه يتشحر ونرجع معكم. هنا صافي عاوتاني راه تشحر، راه قلت لكم خصو يتشحر مزيان بداك العطريه والسمن والزبده. عاد نضيفوا المكونات الاخرين، نضيفوا الزيت، غادي نضيف عاوتاني راس معلقه ديال عاوتاني ديال القرنفل، غير راس معلقه ديال القرنفل. وغادي نضيف الكوزه، اوكي واحد شويه لان الكوزه كتطوخ. والزيت البلديه ضفت كاس د العنبه ديال الزيت البلديه، المروزيه كتبغي شويه ليدام. صافي نغطيه. هنايا خوتي غادي نضيف هذاك الزيت 8 كاس ديال عنبه الزيت البلديه. لا قلت لكم غادي تعاودوا تضيفوا شويه راس معلقه ديال القرنفل والكوزه تحكوها، حيت انا مشى ليا المقطع كنت صحاب لي كيتسجل ولكن الكاميرا حبسات ليا معليش. صافي اخوتي راه غنخليه يتشحر. هنا صافي غادي نمرقو ما سخون، ما غاديش نكثر الماء بزاف، عيني ميزاني. وغادي نغطيه حتى يطيب ليا، وعاد نعسلو. هنايا خوتي الا شفتوا صافي اللحم طاب واللون تبدل. هنا صافي راه بدا كيبان ليا نعيه، كيبان ليا المرقه خاتره. هنا غادي نضيف 2 معالق كبار ديال العسل الحره. كاين اللي كيدير الزبيب، انا راجلي ما تيبغيش الزبيب ما نكذبش عليك، حتى انا ما تيعجبنيش، جات هكا احسن. صافي وكنخلي هذاك اللحم ديالي يتعسل مزيان. ان شاء الله تعجبكم وتجربوها، علاش لا. صافي كنبقى نهز داك المرقه وندير من الفوق باش يتعسل ليا اللحم.
الفيديو واضح لكم والطريقة واضحة لكم، وان شاء الله تعجبكم وتجربوها، علاش لا. وما تنساونيش اخوتي باللايك واشتراك وتفعيل الجرس وشي تعليق يكون محفز، امرا وليس فضلا وليس امرا، سمحوا لي. هذه هي المروزيه ديالي، هي زينتها شويه باللوز، وان شاء الله تعجبكم وتجربوها، علاش لا. وان شاء الله نكون ظريفه على قلوبكم، سمحوا لي راه كنغبر ولكن الظروف. ما تنساونيش اخوتي باللايك واشتراك وتفعيل الجرس وشي تعليق يكون محفز. الله يجازيكم بالخير، عاونوا اختكم فضلا وليس امرا. وان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات جدادين، ونتحمسوا حتى حنا شويه مره نحطوا، واخا راه باش تصوري وديري المونتاج وتحطي راه كيكون شويه صعيب. ايوا ان شاء الله نتلاقاكم في فيديو جديد، مع السلامه.